ان شاء الله هذه ما تحبسش هنايا، ان شاء الله il y aura d'autres festivals ومهرجانات اخرين وفيلمات اخرين، وان شاء الله يعطونا برك الفرصة نخدموا، هذا ما كان. ان شاء الله. اليوم راكي باللباس التقليدي، est-ce que تشوفي باللي هذا المهرجان هي فرصة لابراز اللباس التقليدي؟ Ah oui، فرصة لينا باش نلبسوا اللباس التقليدي، هي بالبلوزه الوهراني وانا بالكراكو l'algérois، voilà. Voilà، est-ce que كاين يعني راكم في مرحلة تحضير لعمل معين؟ والله pour le moment مازال، ان شاء الله مازال، ان شاء الله، ان شاء الله par la suite، ان شاء الله. ان شاء الله.